ولك الملك كله، بيدك الخير كله، إليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أن تحمد، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لي جميع ما مضى من ذنوبي، وعصمني فيما بقي من عمري، وارزقني أو أزلفني عملا صالحا يرضيك عني. قال: فلما سلمت التفت فلم أرى شيئا، فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: ذاك ملك بعثه الله يعلمك الحمد.